أهلا بيكم وكل سنة وانتم طيبين. فيديو النهاردة هشرح فيه ازاي نعمل تصميم الشنطة البوكس اللي ممكن تتنفذ بأحجام مختلفة لأغراض كتير. ممكن بنفس الشكل ده نعملها للميك اب أو ننفذها بحجم أكبر شوية وتكون ميني باج، أو حتى نصغرها أكتر وتكون مقلمة. بتغيير بسيط في أبعاد الشنطة هتناسب اختيارنا مهما كان. يعني مثلا هنا قللنا في سلاسل البداية وزودنا في عدد السطور بناء على المقاسات اللي عايزينها أيا كانت. اللي مش هيختلف هو طريقة الشغل، أما أعداد الغرز والسطور هنختارها بحرية. هستخدم خيط سلسلة، ممكن نستخدم مكرمية أو أي نوع خيط مناسب. مع السلسلة ال3 ملي بستخدم إبرة 5 ملي. هبدأ بأي عدد سلاسل حسب العرض المطلوب. أنا بدأت ب25 سلسلة واللي ادوني عرض 20 سنتي. من السلسلة التانية في حلقة ظهر السلسلة ببدأ أشتغل غرز حشو. أنا عايزاها بسيطة عشان كده بشتغلها بالكامل بغرزة الحشو في الحلقتين. الناس اللي بتلخبط عند بداية ونهاية السطور بنصحهم يعدوا الغرز مع كل سطر. بعد 8 سطور، وده هيكون ارتفاع القاعدة واللي اداني بالظبط 6 سنتي، هنشتغل سطر بطريقة مختلفة. فبعمل سلسلة والف الشغل واشتغل غرز حشو في الحلقة الأمامية والحلقة اللي تحتها. وهنا ممكن نكتفي بالشغل في الحلقة الأمامية بس لو كان التعامل مع الحلقة اللي تحتها صعب. المهم انه في الجهة التانية تكون الحلقة الخلفية بتكون الخط ده. بعد السطر ده بنرجع نشتغل عادي غرز حشو في الحلقتين. انا ارتفعت 11 سطر. نقدر نشتغل العدد اللي يناسبنا زي ما وضحت في اول الفيديو. ودلوقتي هنعمل تناقص بين الجنبين عشان تدينا شكل نص دايرة من فوق. فبعمل غرزة واحدة فوق 3 غرز بالشكل ده. وبعدين بكمل عادي غرزة فوق غرزة.
ولما بيكون فاضل 3 غرز في السطر اشتغل فوقهم غرزة واحدة. سلسلة وابدأ سطر تاني بنفس الطريقة. وسطر تالت بنفس الطريقة. بكده أكون نقصت 12 غرزة، 4 في كل سطر، غرزتين من ناحية وغرزتين من ناحية. لأني كنت بادية ب24 غرزة فضل في آخر سطر 12 غرزة. قد عدد السطور اللي اشتغلتها بعد القاعدة هشتغلها الناحية التانية من القاعدة، نفس عدد سطور الثبات أيا كان، وبعدهم 3 سطور بنقص فيهم في كل سطر 4 غرز. على المقلوب هشبك الخيط مع أول سلسلة في السطر. واعمل سلسلة بمثابة أول غرزة حشو واشتغل غرز حشو في الحلقة الأمامية. عشان الحلقة الخلفية هتحدد القاعدة زي ما اتفقنا. اشتغلت بنفس الطريقة ونفس الأعداد، واتأكد ان الوش والظهر زي بعض بالظبط. بنشتغل الجناب على سطور القاعدة مقابل كل سطر غرزة واحدة. بنلاقي السلسلة اللي كنا بنبدأ بيها السطر واضحة، وغرزة الحشو اللي كان بينتهي بيها السطر، فبدخل بالإبرة عند أول سطر واشبك الخيط.
واعمل سلسلة بمثابة أول غرزة، وبعدين غرزة قدام كل سطر. واتأكد في الآخر إنهم 8 أو بنفس عدد سطور القاعدة أيا كان. عدد سطور الجنب هيكون نص عدد سطور الوش والظهر، يعني هنا 14 سطر، الجنب اشتغلته من 7 سطور. وبنفس الطريقة بنشتغل الجنب التاني. زي ما قلنا عدد سطور الجنب هيكون نص عدد سطور الواجهة. عشان نشتغل الجزء اللي هنثبت فيه السوستة بنعمل عملية حسابية بسيطة: عدد سطور الواجهة زائد عدد غرز السطر الأخير زائد 4، يعني 14 زائد 12 زائد 4. فبشتغل 30 سلسلة، سلسلة لارتفاع أول سطر عشان تكون القطعة من 30 غرزة حشو، وارتفعت 3 سطور. ليه 3 سطور؟ نص عدد سطور القاعدة ناقص 1. واعمل قطعة زيها بالظبط، وقص سوستة أطول منهم بحوالي 4 سنتي، وخيطها على الحرف.
قبل ما نخيط الأجزاء مع بعضها هنشبك حرف الجنب مع السطر السابع عشان نتأكد إن السطور هتكون قدام بعضها. ونحدد الغرزة أو الغرزتين اللي هيكونوا في نص قطعة السوستة ونشبكهم مع الغرز اللي في النص مع الوش والظهر. ونخيط بالخيط البلاستيك.
اتمنى تشتركوا في القناة لو بتسمعوني ومش مشتركين، عشان لسه عندي افكار واسرار كتير للشنط الكروشيه. باي باي.